هذه الشيلة مقدمة من الأخ صادق عبد الحميد المثيل، تهدى لفخامة العرسان الغالين الدكتور ناجي عبد الحميد المثيل والشيخ هيثم عبد الحميد المثيل، وكما هي إهداء إلى والده العزيز عبد الحميد المثيل وأخوه عبد الرحمن المثيل. كتب كلمات هذه الشيلة وأشرف على التسجيل الشاعر مسعد محمد المثيل. فألف ألف مبروك، وحقك يا هيثم وحقك يا ناجي يا شيخ. قال صادق ولد عبد الحميد يا التهاني، هني اخواني الاثنين وزفت التحية. زف يا الشيخ هيثم بالطرب والمغاني، وهدي دكتورنا ناجي الورود النادية. رغم بعدي أهنيهم بأحلى المعاني، من زهور البساتين والحروف القوية. قال صادق ولد عبد الحميد يا التهاني، هني اخواني الاثنين وزفت التحية. وحقك يا هيثم حقك، وحقك يا دكتور ناجي حقك يا والف مبروك في قلب المقصوص علي، في الزفاف المميز يا النجوم المضية. والف مبروك من قلبي وكامل كياني، في سما والدي ترفع لنا المعنوية. قال صادق ولد عبد الحميد يا التهاني، هني اخواني الاثنين وزف التحية. والدي والدي رمز الوفا والتفاني، كم سعى لاجلنا خلى المصاعب دالية. ما اقدر اجزه ولو عبرت واصدرت بياني، بعلن الشكر له عبر الصحف والهوية. قال صادق ولد عبد الحميد يا التهاني، هني اخواني الاثنين وزف التحية. حقك يا هيثم وحقك يا دكتور ناجي حقك يا شيخ. وعبد الرحمن اخي ذي ماسك الخط ثاني، جنب ابي حامل المسؤولية والعانية. للتحية من اعماق تخطه بناني، ذي تصدر بوجداني بصورة جالية. قال صادق ولد عبد الحميد يا التهاني، هني اخواني الاثنين وزف التحية. كل آل المثل بالسيف تحضر مكاني، والبزيج الهمل جودتي بالبندقية. التحية لهم عبر القلم واللساني، كلهم جانب اخواني سرية سرية. والف مرحب ضيف العز وسط النياني، ضيف غالي من اهل الجود واهل الحمية. قال صادق ولد عبد الحميد يا التهاني، هني اخواني الاثنين وزف التحية. حقك يا هيثم حقك، وحقك يا دكتور ناجي حقك يا شيخ. ساحتي نحو ضيفاني تبث الأماني، واكرم الضيف ذي جاني من السهسالية. قهوته من دلال بن الكبوس اليماني، والكباش السماء في سفرته مستوية. في ديار المثل يرحب بها أول وثاني، باذلين الكرم والجود من طيب نية. باذلين الكرم والجود من طيب نية. قال صادق ولد عبد الحميد يا التهاني، هني اخواني الاثنين وزف التحية. فالمثل دائما وافي وللجود باني، في المواقف سباك النحل وسط الخلية. والمواقف لهم رؤوس الحصون والمباني، طبعهم من زمان جدي لهم أولوية. قال صادق ولد عبد الحميد يا التهاني، هني اخواني الاثنين وزف التحية. والمواقف لهم رؤوس الحصون والمباني، طبعهم من زمان جدي لهم أولوية. جدي أحمد رفيع الشان. كان قادم زماني، شيخ من شيخ تشهد لجميع الرعية، رحمة الله تتغشاه وسط الجناني، جدد الله ذكرى يوم فرحة بادية. قال صادق ولد عبد الحميد التهاني، هني اخواني الهند وذوق التحية. بارك الله فرحتكم بفضل المثاني، واسعد ايامكم بالخير رب البارية، ختمها نسأل الرحمن في كل آني، بالصلاة والسلام آلاف تخشى نبي.